مرحبا والنور بقدومكم توه يبين، مرحبا والنور بقدومكم توه يبين. استوديو زفات يا طموح العروسين سلاطين لكل جديد وحصري. هل الحضور للتواصل على الرقم 05 67 17 46 والله انه ما لحقكم كلام ولا قصور. مرحبا والنور بقدومكم توه يبين، يا سلاطين اللي يا جادين هل الحضور. مرحبا والنور بقدومكم توه يبين، يا سلاطين اللي يا جاتين هل الحضور. الف لبس وطهور وعساكم طيبين، والله انه ما لحقكم كلام ولا قصور. يا انفهد يا جرذة الطيبين الغانمين، بنت الشيوخ لا زالوا من ماضي العصور. الله يطول بعمرك ويجعله سنين يا اختي من فعايله تسبقه كل الدهور. خلف ونوره وانوار يا نسل الصاملين، بالسلامة والفرح عمي وازداد السرور. فرحة احبابكم لقيتهم مستقبلين، من بعد طول العنا ومن بعد كل الشهور. في سلامتكم والله النا جميعا حاضرين، يجعلكم على العز والطيب معمور. والفرح يزداد في حفل ضربنا اليمين، يفتح ابواب القلوب ومغاليق الصدور. مرحبا والنور بقدومكم توه يبين، يا سلاطين اللي يا جاتين هل الحضور. الف لبس وطهور وعساكم طيبين، والله انه ما لحقكم كلام ولا قصور. يا انفهد يا جرذة الطيبين الغانمين، بنت الشيوخ لا زالوا من ماضي العصور. الله يطول بعمرك ويجعله سنين يا اختي من فعايله تسبقه كل الدهور. خلف ونوره وانوار يا نسل الصاملين، بالسلامة والفرح عمي وازداد السرور. فرحة احبابكم لقيتهم مستقبلين، من بعد طول العنا ومن بعد كل الشهور. في سلامتكم والله النا جميعا حاضرين، يجعلكم على العز والطيب معمور. والفرح يزداد في حفل ضربنا اليمين، يفتح ابواب القلوب ومغاليق الصدور. يفتح ابواب القلوب ومغاليق الصدور، يفتح ابواب القلوب ومغاليق الصدور.